بلعي فمك. حنا كي نكونوا في الدرس، شحال من مرة كي نقول لكم كي يكونوا في الدرس واحد ما يهدر. استاذ، قال لك عبد اللطيف روح. نعاودو نكملوا. عندنا هذا منا، راكم تشوفوا كاين منا هكا، ترسموا فيه وديروا نقاطي، بعد فوت كاع على الصفوف ونشوف. تعرفوا واحد النهار كيما النهار اللي فكرتي قلت الصفوف، سمحوا لي، قلت الصفوف تفكرت نهار اللي فات على الكروسه تاع المشماش، مشماش هاك، قلت لك الحبة تاع المشماش هاك. كانت اختي فضيلة، حكيت لكم عليها الحصة اللي فاتت. اختي فضيلة، اختي فضيلة شنو تخدم؟ حفافه استاذه. اختي فضيلة تخدم حفافه؟ شنو كانت اختي فضيلة تخدم حفافه؟ وكان المرة اللي فاتت قلت لكم اختي فضيلة تخدم طبيبه تاع العينين. كنت فايت قدامها المشماش هاك داير، قالت له خويا درنا بطيخ، رحتي للمشماش. استاذ عبد القوي عريفيه. هاي هاي، نشرح في الدرس. على كي تهضري كي نكون نشرح في الدرس ما تهضريش ما حاجش، كي تكون حاجة مهمة ما تهضر، ومن بعد استراحة ونهضروا ونقصروا. حسام نجي ليك اربعة. كي راه الزين، كي راه عمري، راه مليح. كي مليحة. لاباس. واخا ما تحل حريم السلطة كي دايراتو، ها معرق على قوايمك. اش دخلك انت؟ ديري ديري وبعد هضري. انا عمري ما مستورة. راكش تحوسي عليا. راني مستورة انايا، خمي على روحك خايتك. كنت برا، خرجت رحت شدت. قضيت وشريت هكا الجهاز، كعارفه لازم هذا شيء يلزم الواحد يجرب الزواج وكا. شريت الجهاز، شريت الصوالح، شريت الدجاج، شريت الطعام. علاه؟ شريت الزبيب. اليوم حنا قالت كما نديرو طعام بالزبيب. بيب. تاع بني نديرو طعام بالزبيب. شكون عليا؟ شكون بتشي؟ la famille تاع خطام بني. وانت؟ مليح. ها بالك انا طفي راني غير خارجه. اكلتهم، بغيت نسقسيك. ها شنو كاين؟ فريتي صوالحك؟ واش من صوالح حبتي؟ صوالحك، نهار اللي قلتي لي سلفي لي 500000. وين؟ نهار اللي سلفت لك 500000 ما رجعتيها ليش، اكلتهم. هاونا دوك راني في مأزق، ما كاش دراهم، اكلتهم ولا تغنات وقيله. شتي يا زبيده، راكم راكدين في الارض ولا تعرفين الحب السينا؟ قلت لكم. لا والله طحف، اذا ما تشقيش روحك، normal حاج، رانا برانيين. برد راه. normal ما فيها والو طحف، احنا موالفين بالتمرميده، موالفين والله. هذه هي اللي الاخرين وكاع. صحيتي، الله يحفظك. ليلى سعيدة، هيا روح. كملي لي، كملي. قلت لك انا يا شوف هاس، قلت له كلمة برك، السنة الجاية وجاي يخطبني وانت قاعدة. ودي سكتي معيت. أنا نقول بصح معيت. الزبيدة. معيت كيما نقولوا هكا. صح. ما لا لا. ما عرفتش. زبيده، قلت لك زعما au moins هكا، عرفتي كيف تدخلي له في الموضوع هكا indirectement. شوف شوف، نعيط له، شوف ايش يقول لك. وعرفتي la كيف réponse تجيبيها له، تاعو دايما تدخليها وحده. له. ايه زبيده، تليفون تليفون جاي. عمارة، oui oui، عمر عمر وحيد سنة كنت فايتة ولك اليوم نبرد له. مساء الخير يا الشابة، بني بوذا هاي دايرة الثنوفة عمري. الساعة كنت كي بيبيت لك. كنت تبعث لي message تقول لي حنا نطريني. bébé. شا تنطريني؟ شاك حاسب روحك تهضروا قبالتها نونطريني؟ شا تنطريني؟ نونطريني ودير لي هاكا وتقول لي نونطريني. ما قلت لك ما والو. ديرليش هاك، دير لي هاك، ما ديرليش هاك. عمري بزاف. تخدم عندك انا؟ اني بيت عند سميحة صاحبتي، السمانه الجاية صاحبها وجاي. قلت ليش؟ من الساعة تقول لي صاحبي ديريش السمانه الجاية message. جاي يخطبني ودير لي هكا، راك عارف، ودير لي هكا. تعرفها انت كي دير لي هكا بديك نعرفها. المشطحه الحرشه. عارفها. راك عارفني انا كي نبدا نتقلق. تقلقش. راك عارفني كي نبدا نتقلق من نهجم عليك. اليامات هاك يفوتوا ذا ورا ذا، ذا ورا ذا، ذا ورا ذا، وانت انا غير مازال ما نوجد، مازال ما توجد لي انت سنيوه كارنتي كانت هاي لي انت سنيوه بقلاوه. سمعني، بس انا بغيك بقلبي. انا باه نبغيك بريتي وقيله لا تقولي بكرعيك، ها ماشي la pression. انا قلت لك وما نعاودش هضرت. la robe اللي شريتها من عندك الخياطة اللي بعثتي لي ال numéro تاعها، شوفي كامل ما جاتنيش. ها شوفي جاتني شوية مزيره، surtout منا جاتني هنا مزيره، ما حبيتش تتغلق. انا قلت الاسولي يشري لي واحدة اخرى لا سوا sur mesure. Je suis parti, bah ouais. Je suis parti parce que c'est trop tard. Eh, eh, les filles comme toi ça change pas. Non, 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 non. Non mais c'est pas normal, normal. Tu joues trop bien la comédie. دايري ساعة. وهيبة. اي زوجتي روحك هنا كباري. ها وهيبة عندي la diarrhée. ها نقعدوا هنا نقعدوا عام. عندي la diarrhée وهيبة، تعرف بلي عندي la diarrhée. بغيتي نروح لها l'anniversaire تاعها. هايل. ها؟ ال sac هايل. لبس لها غوتشي. هايل. انا جاية نديك ها. شتي طوموبيل؟ شنو؟ oui شتي طوموبيل، واش بيكي باريزا نسيتي؟ ما قلتيليش. بعد رانا صحابات باريزا. ما قلتيليش. ما كنتش حاطه معايا، قلت لك البارح le lendemain. دوك أرواح. واش دير روحك، راني جاية.